من شرق شمال مصر الحرة لجنوبها وغربها وحدودها، من خلف جبال وبحار ورمال وسهول وتلال، من بين حواري المحروسة وشوارع قلب المتروسة، لن ننسى أبدا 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 من شارك من لوبيا وبامية أو كوسة، في جميع وخلال كل الأوقات انقسم الوطن إلى قسمين، الواد طيب والبت شمال، عيل مايس وبناتنا رجال. شفت الجيبة؟ طب بص الدوج. طب والقهوة؟ مش مستر باكس، مش مستر باكس، مش مستر باكس، مش مستر باكس. طب كانت تركب وياه؟ انا ممكن اشرب في الجيزة واروحها معاه ان شاء الله في تاكس، مش مستر باكس. اعراض الناس صبحت لعبة، وهتكنا الواقع بالواقع حقا وبدون ادنى مبالغة، لو عشنا في بحر احنا قواقع، ملناش 30 صنف اللازمة، لو كنا هدوم احنا الجزمة، مشاكلنا ومواضيعنا الناس، اعراض الناس، بيوت الناس، ما هي فاضية الراس، في الغالب ده اصلا مقصود، نبذل مجهود وبدون مجهود تتهد بيوت علشان مكبوت جوانا حاجات، فمسكنا صاجات نردح بيها ورقصنا على جثث العايشين. من فيكو شريف ساسه الراسه، من فيكو نضيفه كراسه مفهاش ولا ذنب مستور، عايزين مسرور يقطع راسنا، كانت لابسه نقاب. طب بص شوف شيري ومسعود، طب بص فلان طلق علان واتجوز بنت صديقته كمان، ده مفيش حيوان فكر فيها، عايشين نغتاب ونزق ابواب، نفتح ونشوف نحكي عليها، ناسيين في هباب قافل حبة على روحنا وساتر بلاويها، استرها يا رب وعديها، الغيبة والنم وكأنها عادي كأنها مم، هنشيل الهم كمان لسه، خلونا عايشين في الحلبسة، وافتكروا في يوم ان القصة والبلا جوانا، منينا كله بأفعالنا بإيدينا، وان كان مقصود اصلا لينا ننسى ونتوه في الأدغال، ما نفوق روحنا كبار وعيال ونقول بقى لأ للتشتيت، ومحدش لسه عايشها عبيط، كله بإيدك، يا تفوق ونفوق يا تزيط ونزيط ونغرقنا، خلونا بقى نلحق ما سبقنا، العمر بيجري ويسبقنا، ومفيش إنتاج غير كام كومنت على فضيحة أو حاجة بسيطة تبقى فضيحة. طب قوم كده شوف التسريحة، هتلاقي مراية، شوف نفسك، شوف نفسك كده شم الريحة، هتلاقي خبايا ما تفتحهاش، مش فاضحينك وما تفضحناش، خلونا قماش نستر روحنا، خلونا قماش نستر روحنا، نستر حالنا، هنقابل ربنا يسألنا، وبعيدا عن كل الأديان، ما تبص لروحك لكيانك، فكر في روحك في كيانك، مش في التشهير بحياة إنسان. وانت لو جبتلي سيرة شربوا قهوة ولا مشربوش قهوة ولا بيشقطها ولا انت مالكيش دعوة بالكلام الفاضي ده، فاهمة؟ بدل ما رجعك المصنع يا شيخ، معلش لازم اعنيك.